عسلامة البنات، اليوم طليت عليكم بطبق اللبلابي تونسي بنين برشا برشا، وجبته بطريقتي وعرضت عليكم في قناتي. هكا هو ان شاء الله، كما ان شاء الله نتمنى من قلبي انه هذه الوصفة تنال اعجابكم وتجربوها. اللي jamais جربت وصفه اللبلابي التونسي، طريقه سريعة وسهلة حطيتها في هذا الفيديو. نتمنى انكم تتبعوا الفيديو وتنال رضاكم وتجربوها وتعطيني رايكم. بسم الله. اول حاجة كنت déjà غليت الحميصه يعني بالطريقة كيما نديرو طريقه حمص double زيت. اللي ما شافش الفيديو ديالي اللي درتو راح نحط لكم في صندوق الوصف تاع حمص double زيت، يعني طريقه تاع préparation تاعي تاع الحميصه هي نفسها الطريقة اللي نديروها في طبق اللبلابي التونسي. وكما راكم تشوفوا حبيباتي، هنا عرضت عليكم فقط طريقه التقديم تاع اللبلابي كاش عامله. Donc جبت كما يقولوا طبسي ديالي هكذايا، ومن بعد حطيت القطع تاع الخبز اللي قطعته كما راكم تشوفوا، يعني نقطعوه قطع صغار نبداو به في تقديم الطبق. ثم نجيب الحميصه اللي كنت كما راكم تشوفوا غليتها très très bien حتى ولات هذيك المريقه تاع الحميصه كما يقولوا تحسوها خاطره، و même temps الزبدة طيبة، plutôt الحمص طيبة كي الزبدة. وقلت لكم انه طريقه التحضير تاع الحمص راح نخليها لكم في صندوق الوصف. Donc موراها واش درت؟ جبت البيض. هنا ملاحظة، التوانسة يفقسوا حبه تاع البيض directement خضرة sur اللبلابي، mais انا ما نقدرش ناكل هذيك البيضة هكذاك تكون خضرة، donc فضلت اني كما يقولوا نغلي البيضات. هنا درت الدرسه، هما يقولوا الهريسه عربي، يعني الدرسه اللي نديروها في الدار مصنوعة في الدار. درت كمشه تاع الكمون من الفوق voilà، ثم حطيت البيضة المغليه. قلت لكم التوانسة يفقسوا الحبة تاع البيض directement على الحميصه وهي سخونة، mais انا ما نكذبش عليكم ما نقدرش ناكل البيض هكذاك خضر. وزينتها اكيد بالزيتونات كما تقدروا نتوما، يعني اذا كان عندكم le thon ال cornichon كامل تقدروا ديروها من الفوق كزينه، زائد عصره تاع الليمون اللي تعطيها بنه على بنه، واكيد la base تاع اللبلابي اللي هو زيت زيتونه اللي حطيته من الفوق. واش نقول لكم حبيباتي، يعني هاد le plat بزاف بنين عجبني بزاف، ما نكذبش عليكم شفتو عند توانسة يديروه قلت اوا لازم نديرو، وكما يقولوا حبيت نشارك معكم الطريقة ديالي. يعني هو ما يفرقش كثير على الطريقة تاع حمص double زيت، لكن الفرق هو في طريقه التقديم. هذا ما كان. نقول لكم شاهدكم في الجنة بنات، ونحبكم برشا برشا ونموت عليكم برشا برشا، وما تنساوش ال j'aime والتعليق اللي يحب فراوله برشا برشا. مع السلامة حبيباتي، مع السلامة فراولات.